نور في الكهف. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. حياكم الله في برنامج نور في الكهف. قاعد تربطري نور برنامج بس ورد. الحمد لله أجبرنا نمر حلقة قلت يقرنا نمر حلقة مجي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولي الله سبحانه وتعالى تصل دي يا رسول الله تورقوم إيمان وردني قرآن الخطان وفندني تويسين تنوجو ترى زي الدنيا ردوك مدى فوجي يان دنيا يانم مدى زدون جيني شكولاسي دون شمبوت تيا فوشا طبيعة شندر زدون شندر ساديو كل عسي إن اختبار قريب الله ولي رأي بنايدي الله يهود دي زينت بنايدي ناي دنيا زينت مدي مانوش فوريوري الله فورزاغوي الله رسولك فورزاغوي قرآن الروركي سورينا فري الله سبحانه وتعالى يخويدك إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها دنيا الورين زينة بنايدي يا رزينك يا ردوك أنا خاي دنيا الزيتون جنيش أسي زين الله دامي جنيش أسي إن بكون دوكا إن بكون كي دوكا فلا تغرنكم الحياة الدنيا يا زينكي الدنيا يا زينة زينكي أرى دوكانو دي كي الله بنايد اللين لنبلوهم أيهم أحسن عملا الله يعرض دي تماري دنيا المانوش كوركي فريكي غريب الله بوليوري آزمائش غريب الله بوليوري امتحان غريب الله بوليوري هر عمل بشي بالا هر إيمان بشي مضبوط هر عمل حد دلم مجي الله محبط بشي أسي أحسن عملا يا صاحب الله بوليوري أكثر عملا نو بشي نو صار الله خمزيان غريب ينبرا غريب الله ينساد دي أيون عارز إنكي الدنيا دوكا مدن نفوري عارز إنكي الله رازي غريوري اختبار ما يزينكي فعشب الله حسد وغري وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نور في الكهف. نور في الكهف.